جدو البنات من صدور العمات، من التنين للجمعة الساعة 6:30 صباحا بتوقيت بيروت، بإعادة 7 المساء بتوقيت بيروت. معي أنا ماريتا. علمتنا عمتي ما فيني أمسك السكين إلا إذا كان من بلاستيك، وما بحق لي أقرب على فرن الغاز أو الأشياء اللي محطوط عليه، لأن يمكن تكون سخنة أو يمكن إذا وقعت علي تأذيني. هيك علمتنا عمتي. جدو البنات من صدور العمات، من التنين للجمعة الساعة 6:30 صباحا بتوقيت بيروت، بإعادة 7 المساء بتوقيت بيروت. معي أنا ماريتا. شتي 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 شو حلو الشتي، عم بيغسل الدنيا. شتي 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 شو حلو الشتي، عم بيغسل الدنيا. شتي شتي شتي. شو حلو الشتي، نزل عالطرقات، نزل عالمدينة وعلى البنايات. شو حلو الشتي، نزل عالطرقات، نزل عالمدينة وعلى البنايات، وعلى شجر الرصيف، على شجر الرصيف نزل الشتي. شتي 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 شو حلو الشتي، عم بيغسل الدنيا. شتي شتي شتي. شو حلو الشتي، نازل عالحلوين، الما معهن شماسي ويبقوا ناطرين. شو حلو الشتي، نازل عالحلوين، الما معهن شماسي ويبقوا ناطرين، ويتخبوا بالدكاكين، يتخبوا بالدكاكين تيخف الشتي. شتي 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 شو حلو الشتي، عم بيغسل الدنيا. شتي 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 شو حلو الشتي، عم بيغسل الدنيا. شتي شتي شتي.